كان يا مكان في ولد صغير عايش في قرية، وكان الكل يعرفه بحاجة مش لطيفة، إنه سريع الغضب وبيفقد أعصابه بسهولة لو حد ضايقه، أو حتى لو حاجة بسيطة حصلت معاه بيزعق ويتخانق وممكن يضرب كمان. المشكلة إن غضبه ده كان بيوقعه في مشاكل كتير، بيزعل أصحابه ويجرح اللي حواليه، وأكتر واحد كان زعلان عليه كان باباه. في يوم الأب قرر يعلمه درس مهم، درس في الصبر وضبط النفس. فجاب كيس كبير مليان مسامير وحطه قدامه وقال له: يا ابني، كل مرة تحس انك غضبان ومقدرتش تمسك نفسك، عايزك تاخد مسمار وتدقه في السور الخشب بتاع الحديقة. الولد استغرب وبص لأبوه باستغراب شديد: ازاي يعني كل ما أغضب أدق مسمار؟ بص الأب ورد عليه بهدوء وقال له: أيوة، جرب وانت هتفهم بعدين. الولد مفهمش المغزى، بس وافق وهو مش مقتنع. وفي أول يوم غضب كالعادة، وكل مرة يتعصب فيها كان بياخد مسمار ويدقه بكل قوته في السور الخشبي. وفي اليوم ده بس دق 37 مسمار. اكتشف إن الموضوع مش سهل، وإن دق المسامير مرهق ومتعب. فقال لنفسه: أنا لازم أتعلم أسيطر على نفسي، علشان مش كل شوية أفضل أدق وأتعب كده. ومع الوقت بدأ الولد يلاحظ إنه بيغضب أقل، لأنه مش عايز يتعب نفسه كل مرة. وبدأ يتعلم ازاي يمسك نفسه ويعدي المواقف اللي كانت بتستفزه زمان، لحد ما جه اليوم اللي ما دقش فيه ولا مسمار واحد. كان يوم جميل. الولد جرى على أبوه وقال له: يا بابا، بكل فخر، أنا النهاردة ما غضبتش خالص. الأب ابتسم وقال له: أنا فخور بيك، بس لسه في خطوة تانية مهمة. الولد استغرب: خطوة؟ قال له: أيوة، من النهاردة كل يوم تقدر تتحكم فيه في غضبك. شيل فيه مسمار واحد من اللي دقتهم في السور. الولد بدأ يشيل كل يوم مسمار. كل ما يمر يوم بهدوء كان بيرجع للسور ويخلع مسمار، لحد ما في يوم ما بقاش فيه ولا مسمار في السور. فرح جدا وراح لأبوه وقال له: خلصت يا بابا، شلت كل المسامير. الأب مسك إيده وخده عند السور وقال له بكل هدوء: بص كويس على السور كده، شايف الثقوب اللي سابتها المسامير؟ الولد لمس الخشب وقال: الثقوب لسه موجودة وسايبة أثر عميق. رد الأب وقال له: بالظبط يا ابني، المسامير دي زي الكلام اللي بنقوله واحنا غضبانين. حتى لو اعتذرنا، الكلمة اللي بتجرح بتسيب جرح عميق، وأوقات الجرح ده ما بيروحش أبدا. علشان كده لازم نفكر قبل ما نغضب، ونسيطر على نفسنا، ونفكر في إحساس اللي قدامنا قبل ما نجرحه. الحكمة من الحكاية إن الغضب لحظة، لكن أثره ممكن يعيش سنين. اتعلم تمسك نفسك، اتعلم تختار كلامك، علشان الناس اللي بتحبهم ما تتأذيش من أفعالك.